السلام عليكم يا دكاترة، يا رب تكونوا بخير. النهاردة هنتكلم معاكم دكتورة صفوة سرور. هنتكلم على الدراج ثيرابي فور الكف. لو عيان جايلك بيه كح ممكن تديله ايه؟ اول حاجة، اول سلايد هنتكلم هو ايه هو الكف. الكف ده sudden often repetitive، يعني ما بيبقاش كحاية كده واحدة، بيبقى كام واحدة ورا بعض. occurring reflex help to clear the large breathing passages from secretions او irritant او foreign particles وميكروبس. يعني الكف ده بيبقى مفيد في احيان كتير، ان الكف ده بيخلينا نتخلص من اي حاجه في ال breathing passages، في مجرى التنفس، زي secretions irritant، اي حاجه foreign particles. الواحد مثلا بيشرق او يكح لما يجي حاجه دخلت اللنج، وانت بتاكل رزايه دخلت اي حاجه ميكروبس. ده بيحصل، بيبدا العيان يكح او اللي يبدا البني ادم يكح. الكف ريفلكس ده بيتكون من 3 فيزز. اول فيز بيبقى انهاليشن الاول، وبعد كده فورسد اكسهاليشن اجينست كلوزد جلوتس، بعد كده violent release of air من اللانجز following الاوبننج بتاع الجلوتس accompanied عاده بديستنكتيف ساوند، يعني صوت مميز للكح. يبقى 3 ريفلكس ده. اول حاجه انهاليشن، وبعد كده فورسد اكسهاليشن والجلوتس مقفول، بعد كده بيحصل فايلنت ريليز للاير والجلوتس بيفتح ويحصل الصوت بتاع الكح. العيان اللي بيكح ده ممكن يبقى يعني بيختلف سبب الكحه. او انت لما تيجي تسال العيان بتاخد منه هيستوري، يقول لك لا ده انا كحيت فجاه، فجاه كده قعدت كح ومش عارف ابطل. يبقى انت ممكن تتوقع ان في فورين بادي. تساله انت كنت بتاكل، طب حاجه دخلت الرئه، طب ما اعرفش، يبقى انت متوقع ان ممكن يكون فورين بادي. لو هو بقاله ايام ده ممكن يكون حصل له انفكشن. لو هو بقاله ويكس ممكن يبقى برونكايتس او نمونيا، تي بي، كانسر، اي حاجه. لو هو بقى مانثز او ييرز بقى كده بقاله سنين، كورونيك برونكايتس، او عنده ريفلكس بيخليه يكح. لو هو فاريبل رايح جاي، يقول لك الكحه رايح جاي، ده ممكن يكون عيان ازمه. يبقى الكحه بيكح بقالك قد ايه؟ ده اول سؤال هتساله العيان، لانه هيفرق معاك قوي في المانجمنت. فورين بادي ده انت احنا هنشيله، انفكشن هيدي انتي بايوتيك، ازمه ليها علاج مختلف، كل حاجه ليها علاج. يبقى اول حاجه تسال العيان انت بقالك قد ايه بالكحه. الكف بنقسمه according to duration الى acute كف بقاله اقل من 3 اسابيع، يعني عين بيكح بقاله اقل من 3 اسابيع. sub acute كف بقاله من 3 اسابيع ل 8 اسابيع. وكرونيك او بريزيستنت كف بقاله اكتر من 8 اسابيع. طبعا ده هيفرق معانا في المانجمنت، وهيفرق معاك في التفكير وانت بتفكر كده. acute كف ممكن يكون ايه؟ حاجه زي الفورين بادي. طب كرونيك بريزيستنت كف ده ممكن يكون عيان عنده برونكايتس، بيدخن بقاله سنين بيكح. ده علاج وده علاج. ففكره الديوريشن قلنا بتخلينا افكر في اسباب معينه، كل ديوريشن ليها سبب. في الكف ممكن يتقسم برضو لنوعين تاني according اللي هو دراي كف ولا في سبيوتا. فبنقسمه لنون بروتكتيف اللي هو دراي او يوزلس كف، دون زي العيانين اللي بيدخن تلاقيه بيكح على طول، ده بنديله انتي تاسف. طيب البرودكتيف كف ده بنعالجه بحاجات تانية، بالاكسبكتورانت والميوكوليتيك. ده يعني عنده بلغم وبيكح ببلغم نتيجة لأسباب معينة، سواء عنده انفكشن سواء عنده أزمة فبتطلع بلغم. يعني البلغم هنا بنعالجه باكسبكتورانت وميوكوليتيك، بأهم حاجة البلغم هو بيبقى سبب رئيسي في الكح. لكن النون برودكتيف كف عيان عنده دراي كف بيكح بس وما عندوش بلغم، ما عندوش أي حاجة، بنديله أنتي تاسفس. طب أنا إزاي بعالج الكف؟ الكف بعالجه بثلاث حاجات: أنتي تاسف، اكسبكتورانت، ميوكوليتيك. انتي تاسف ادويه ضد الكح تخلي العيان ما يكحش. اكسبكتورانت ادويه تساعده ان هو يكسبل السبيوتم. ميوكوليتكس ادويه تدوب السبيوتم فتقوم تخليه سهل يبقى اكسبلت، او يبقى ان العيان يعرف يتخلص من البلغم بسهوله. بالنسبه لاول حاجه في التريتمنت بتاع الكف اللي هو الانتي تاسفز. الانتي تاسفز دي بنديها، دي بتتقسم الى انواع كتيره: سنترالي اكتنج وبريفرالي اكتنج. سنترالي اكتنج بتبقى شغاله على الكف سنتر اللي موجود في المضله. دي ناركوتيك انتي تاسفز، حاجات شبه الناركوتكس. ونون ناركوتيك انتي تاسفز، الناركوتكس دي يا اما خدتوها يا اما هتاخدوها في سي ناس. الناركوتيك انتي تاسفز زي الكودايين مثلا. النون ناركوتيك انتي تاسفز زي الديكسترو ميثورفان. وفي انواع تانية كتير هنتكلم عن كل واحده بالتفصيل. دي شغاله سنترالي على الكف سنتر في المضله. تاني نوع في الانتي تاسفز قلنا اول نوع السنترالي اكتنج، تاني نوع البريفرالي اكتنج، دي شغاله لوكالي على اللنج. الميوكوزال انستيتكس، وحاجات اسمها هايدريتنج ايجنتس زي الستيم مثلا، بخار الميه، الحاجات اللي بتستنشق، الايروسولز، دي بتهدي الكحه. في حاجات مثلينية زي البرومهكسين مثلا هنتكلم برضو عنها.
دول شغاله بريفرالي على اللنج. بالنسبه للانتي تاسيف ميكانيزم اوف اكشن، الانتي تاسيفز نوعين، اوبيويدز اللي هو الكودايين واخواته، وفي نون اوبيويدز. ان الاوبيويدز دي شغاله سنترالي على السي ان اس اللي هي ناركوتكس، دي سبريس الكف ريفلكس عن طريق انها بتشتغل على الكف سنتر في المظله، بتروح تشتغل على الكف سنتر الموجود في السي ان اس. طيب النون اوبيويدز او الحاجات اللي بتشتغل نون ناركوتكس او الحاجات اللي بتشتغل تحت على اللنج، دي سبريس الكف ريفلكس عن طريق انها بتعمل نامبنج او تخدير. نامبنج معناها بتخدر الاستريتش ريسبتورز اللي موجوده في الريسبيراتوري تراكت. الاستريتش ريسبتور دي لما تبقى ستيميوليتد يحصل الكف ريفلكس، هي بتعمل لها تخدير، بتمنع الاستيميوليشن بتاعها، فبتعمل نامبنج الاستريتش ريسبتورز اللي موجوده في الريسبيراتوري تراكت، فبتمنع الكف ريفلكس من بينج ستيميوليتد. يبقى في الميكانيزم اوف اكشن بتاع الانتي تاسيفز حاجات بتشتغل على السي ان اس تنهبت الكف سنتر في المظله، وحاجات شغاله تحت ان هي بتمنع الاستريتش تمنع الاستيميوليشن بتاع الاستريتش ريسبتور زي في الريسبيراتوري تراكت، فتعمل لي بريفنتنج الكف ريفلكس فروم بينج ستيميوليتد. تمام. الانديكيشنز الانتي تاسيف انديكيشنز، ايه الانديكيشنز بتاعت الانتي تاسيفز؟ الانتي تاسيفز بستخدمها في ستوب الكف ريفلكس لما الكف بيبقى نون برودكتيف او دراي كف. قلنا البرودكتيف كف بنستخدم له اكسبكتورانت وميوكوليتيك، لكن انتي تاسيف في النون برودكتيف او الدراي كف. امتى ما استخدمش الانتي تاسيفز؟ لو عيان عنده ازمه، ده بيبقى عنده بلغم محتاج حاجه تانية. عيان عنده سي او دي برضه برودكتيف. عيان عنده هايبر سنسيتيفيتي لاي حاجه من الانتي تاسيفز دي. عيان عنده هيد انجري، الانتي تاسيفز دي بتعمل شويه سي ان اس ديبريشن يعني سيديشن وكلام من ده، في العيان اللي عنده هيد انجري ما تدخلوش في الكلام ده. واحده بريجننت ما نديهاش الانتي تاسيفز. يبقى في دي كونترا انديكيشنز بتاع الانتي تاسيفز. بعد ما اتكلمنا كلام عام عن الانتي تاسيفز، انواعها ايه وشغاله ازاي، ما استخدمها امتى ما استخدمهاش امتى، هنتكلم عن اول نوع فيها ان هو البريفرال انتي تاسيفز. اول حاجه شويه حاجات كده عامه هتقول للعيان. اول حاجه لو بيدخن يبطل، ما احنا قلنا العيان اللي سموكر بيبقى عنده دراي كف طول ما هو قاعد بيكح، فبطل. تاني حاجه يستنشق بخار ميه، في بعض الادويه دلوقتي بتبقى استنشاق كده، بيحط كيس على بخار الميه يشمه بيقلل الكحه شويه. في دي بتعالج مهمه في التراكيايتس البرونكايتس. ممكن فارنجيال ديمالسنت ياخد المستحلبات او دواء شرب يعمل لي بروتكتيف كوت على الاريتيتد فارنجيال ميوكوزا، لان الاريتيتد فارنجيال ميوكوزا بتعمل قف. نيجي بقى للكلام المهم اللي هو السنترال انتي تاسيفز. اول واحد في السنترال انتي تاسيفز الكودايين. الكودايين ده بيشتغل سنترالي على الكف سنتر في المظله على طول. الكودايين ده واحد من الاوبيويدز، ابن عم المورفين كده. المورفين ده اللي هو مخدرات، عشان كده الكودايين ده دواء كحه رائع، لان المورفين بيعمل برضه سبريشن للكف سنتر في المظله، بس طبعا ادكشن وبيعمل حاجات، مش هقول لك خد مورفين عشان بتكح يعني. الكودايين ده كان ممتاز ممتاز ممتاز، بس للاسف الناس الادكتس ما سابوش في حاله بقوا يشربوه، لان شويه منه بيتحولوا لمورفين زي ما هنتكلم، فصعب جدا ان هو انك تلاقيه يعني. فالكودايين دون بيشتغل ازاي؟ بيشتغل سنترالي على الكف سنتر في المظله، بيتاخد اورال. هما كانوا بيجيبوا ازازه الكودايين او يشربوها على بعض، والابسوربت اورالي او بعد الانجكشن. ده له انتي تاسيف افكت مور ذان المورفين كمان، with less addiction constipating analgesic او respiratory center inhibition. يعني هو الانتي تاسيف بتاعه اكتر من المورفين. طب السايد افكتس بتاعه المورفين اللي هي الادكشن والكونستيبيشن والانالجيسيك والريسبيراتوري سنتر انهبيشن بتاعه المورفين لا هو اقل، فهو احسن ممتاز عن المورفين. بيتاخد يا تابلتس يا اما سيرب قبل ما العيان ينام. الكلينيكال يوز بتاعته في الدراي كف، اي انتي تاسيف في الدراي كف. طب السايد افكتس ان 10% منه بتحولوا للمورفين. ممكن يعملوا لي شورتنس وبريس، يعملوا لي افوريا، ودي مش حلوه، العيان لما هيعمل دماغ يعني هيبلبع الازازه وبعد كده يبقى تكت وبعد كده يدور على المورفين. سيديشن، الرجيك رياكشن، ويعملوا كونستيبيشن. كل المورفين واخواته بيعملوا كونستيبيشن. تمام. فده الكودايين ده كان دواء للكحه ممتاز، بس للاسف الاخوه المدمنين خلوه ما بقاش متوفر. تاني واحد في السنترال انتي تاسيفز اسمه الهيدروكودون. الهيدروكودون ده انتي تاسيف ايجنت انالجيسيك مور بوتنت عن الكودايين. 5 مللي جرام من الهيدروكودون دون ايكويفالنت ل 30 مللي جرام من الكودايين لما يتاخدوا اورال. ده بنديه مع انتي كولينرجيك دراج هوماتروبين علشان نقلل السايد افكتس بتاعته. هتعرفوا الكلام ده في سي ان اس بالتفصيل ليه بنديه انتي كولينرجيك مع الاوبيويد. يبقى الهيدروكودون ده تاني واحد، اقوى من الكودايين كمان، و انالجيسيك وانتي تاسيف، كل دول ليهم انالجيسيك افكت طبعا.
تالت واحد من السنترال انتيتاسيفز الناركوتين والديكستروميثورفين. دول انتيتاسيفز ملهمش ناركوتيك ولا انالجيسيك ولا ادكتيف افكت، يعني دول بيتميزوا ان هم ملهمش المشاكل بتاعه الكودايين واخواته، فملهمش لا ناركوتيك، ملهمش اوبيويد اكشن، وملهمش انالجيسيك افكت، وملهمش ادكتيف افكت. المورفين ما بنستخدموش طبعا لان هو ادكتيف ويعمل ريسبيراتوري سنتر ديبريشن، فعشان تبقى انت عارف يعني مفيش حاجه اسمها واحد يقول لك ده انا عندي كحه جامده فاديني مورفين لو سمحت. بكده احنا خلصنا الانتيتاسيفز بتاعه الدراي كف. طبعا عيان عنده برودكتيف كف قلنا بنديله اكسبكتورانت وميوكليتيك. طب الاكسبكتورانت دي بتعمل ايه؟ ميكانيزم اوف اكشن بتاعتها يا اما دايركت ستيميوليشن يا اما ريفلكت ستيميوليشن. دايركت ستيميوليشن اللي هي بتخلي السكريتوري جلاند ار ستيميوليتد دايركتلي تو انكريز البرودكشن بتاعه الريسبيراتوري تراكت فلويدز، وبالتالي تخلي الميوكس اسهل ان هو يبقى بي اكسبريت. يبقى دي ستيميوليت ريسبيراتوري جلاند ان هي تطلع لي ريسبيراتوري تراكت فلويدز، بتشتغل على السكريتوري جلاند على طول. طيب اما ريفلكس ستيميوليشن دي بتعمل ايه؟ بتعمل اريتيشن لجي اي تي، وبالتالي بتعمل لوزنينج وسيننج للريسبيراتوري تراكت سكريشن برضو ان ريسبونس تو ذس اريتيشن. يبقى الاكسبكتورانت يا اما تعمل دايركت ستيميوليشن للريسبيراتوري للجلاند السكريتوري جلاند الموجوده في اللنج على طول انها تبروديوس تو انكريز البرودكشن بتاع الريسبيراتوري فلويد سكريشن، او الريفلكس ان هي تعمل اريتيشن للجي اي تي ويدون الريسبونس بتاعت الجسم نتيجه الاريتيشن للجي اي تي ان هو يزود لي الريسبيراتوري تراكت سكريشنز. الاند ريزلت بيحصل سينر ميوكس ايزلي ريموفد. يبقى الاكسبكتورانت دي بتعمل ايه؟ بتخلي السينر ميوكس وبالتالي ايزلي ريموفد، يا اما دايركت اكشن على السكريتور جلاند يا اما ريفلكس اكشن على الجي اي تي اللي هو يعمل لي ريفلكس على الريسبيراتوري جلاند. اول مجموعه من الاكسبكتورانت حاجه اسمها الكالاين اكسبكتورانت زي الصوديوم والبوتاسيوم اسيتيت والبيكربونات والستريت. دول بيتحولوا في البطيء لبيكربونات. البيكربونات دي بتعمل سيستميك الكالوزيس. طيب السيستميك الكالوزيس دي بتعمل ايه؟ بيخلي في اكسس الكالي هيبقى اكسكريتد في البرونكيال جلاندز، ده هي انكريز البرونكيال جلاند سكريشن وبالتالي ديسولف السكس بيوتم، فيخلي السبيوتم نقدر يبقى اكسبلد ايزلي. يوسفل في التريتمنت بتاع الايرلي ستيج بتاعت الاكيوت برونكايتس. يبقى اول حاجه الالكالاين اكسبكتورانت. الالكالاين اكسبكتورانت بتشتغل ازاي؟ ان بدي حاجه العيان بياخد ده اورال فبتعمل لي الكالوزيس. الالكالي ده بيبقى زياده في كل حته في الدم وفي كل حته، فتيجي يبقى الاكسس الكالي اكسكريتد في البرونكيال جلاند، يعمل ايه؟ يخلي البرونكيال جلاند سكريشنز تزيد. يبقى دي شغاله على البرونكيال جلاند سكريشن دايركت، ان هو الالكالي بيبقى اكسكريتد في البرونكيال جلاند بزياده فيخلي السكريشنز بتاعتها تزيد وبالتالي ديسولف السيك سبيوتم فيبقى ايزلي تو بي اكسبلت. بستخدمها في الاكيوت ستيجز بتاعه البرونكايتس. بسميها الكالاين اكسبكتورانت لانها بتعمل الكالوزيس للدنيا، سيستميك الكالوزيس. النوزيانت اكسبكتورانتس دي بتعمل لي ايه؟ زي ايه؟ زي التنكتشر ابيكاكوانا او الاميتين. دول بنديهم في سب اميتيك دوز، هم اصلا بيعملوا اميسيز او فوميتنج فانا بديهم بسب اميتيك دوز. وفي حاجه ثانيه زي الامونيوم كلورايد. دول بيشتغلوا ازاي؟ بيعملوا لي اريتيشن للجاستريك ميوكوزا وبالتالي ريفلكس انكريس في البرونكال سكريشن. يعني دول بيشتغلوا بريفلكس اكشن مش دايركت اكشن على السكريتوري جلاند، لا دول ريفلكس يعملوا اريتيشن للجاستريك ميوكوزا وبالتالي ريفلكس انكريس في البرونكال سكريشن. بستخدمهم في ايه؟ بستخدمهم في البرونكايتس وفي البرونكيال اسما. بسميهم نوزيانت اكسبكتورنت عشان بيعملوا لي يعني مش ما بديهم بجرعه اقل من اللي بتوع الفومديك بس يعني فبنسميهم نوزيانت عشان شغالين على الجي اي تي من اسمهم كده. تالت نوع اسمه السلاين اكسبكتورانتس. السلاين اكسبكتورانتس دي بتشتغل ايه؟ زي الصوديوم والبوتاسيوم ايودايد. دول ابسوربت اورالي من الاستومك ومن الانتستين عادي، بيشتغلوا دايركتلي باي بينج سكريتد في اول الاكسوكراين جلاند، بيعملوا اريتيشن وانكريز البرونكيال سكريشن وبالتالي لما يزيد البرونكيال سكريشن الليكوفايل سبيوتم يساعدوا لي ان هو يبقى بي اكسبلت. بستخدمهم فين؟ يبقى دول شغالين لي على البرونكيال جلاندز على طول. طب بس بستخدمهم في ايه؟ في الكرونيك برونكايتس. طب السايد افكتس بتاعتهم ممكن يعملوا له الرجي زيهم زي اي حاجه في الدنيا. هم فيهم ايودايد فبيعملوا ايوديزم. الايوديزم دي العيان يجي له صداع، كونجنكتيفايتس، رايانايتس، ساليفري ادينايتس، جاسترايتس، يعني تلاقي وشه كده كله باظ، هيدك من فوق، كونجنكتيف فيها مشكله، الرايانايتس مناخيره، ساليفري ادينايتس كل وش وكل حته فيه باظت مع جاسترايتس من تحت. الكونترا انديكيشن لو عيان عنده الرجي القديم ما ادهالوش، لو عيان اكيوت برونكايتس او برونكيال ازمه او عنده اريتيشن ما ادهالوش. دول بيستخدموا في الكرونيك
برونكايتس، لان قلنا ان هي بتعمل اريتيشن، فعيان اساسا لسه بادئ وهو اساسا اريتيشن ما ادهالوش، هتزود الاريتيشن. يبقى الكونترا انديكيشن لو الرجي الايودين عشان هما فيهم ايودين. طيب اكيوت برونكايتس او برونكيال ازمه، اي عيان عنده اريتيشن، او بالمونري تي بي او سايروتوكسيك بيشنت ما ادهملوش لان هي فيها ايودين فليها علاقه بالثيرويد، العيان اللي عنده مشاكل في الثيرويد ما ادهلوش البالمونري تي بي، ما زودلوش المشكله ويقعد يعمل اكسبكتوريشن ويعادي الناس كلها. تالت حاجه في التريتمنت بتاع الكف قلنا الانتيتاسف في الدراي كف، بعد كده البرودكتيف كف، الاكسبكتورانت والميوكوليتكس. الميوكوليتكس بتعمل لي ايه؟ بتعمل لي ديسولف او بريك داون للميوكس في الريسبيراتوري تراكت، وبالتالي الميوكس بيبقى ليس فيسكس وبالتالي كافت ايزلي. الميوكوليتكس بتستخدم في علاج الريسبيراتوري كونديشن اللي معاها اكسسيف سيك ميوكس، يعني ميوكوليتكس بدل العيان ايه مذيب للبلغم لو العيان عنده يعني سيك وفيزيد ميوكس ومضايق ومنكد عليه، فبديله ميوكوليتك ايجنت عشان تعملي سيننج للميوكس بالتالي ايزلي اكسبكت. اول واحد في الميوكوليتك ايجنت حاجه اسمها البرومهكسين، ده بيعمل دوبولاريزيشن للميوكوبولوساكرايد بتاعه الجراوند سبستانس بتاعه الاسبيوتم، وبالتالي يعمل له يدوب الميوكس. بيعمل ديبولاريزيشن للميوكوبولوساكرايد بتاعه الجراوند سبستانس اللي في الميوكس، بستخدمه في البرونكايتس وفي البرونكيال ازمه. تاني حاجه اسمها اسي كاربوكسي ميثايل سيستين، ده بيعمل بريك للباي سلفايد بوند اللي موجوده في الاسبيوتم، وبالتالي يقلل السيرفيس تنشن بتاع الاسبيوتم ويخليه سائل. ده بيعمل ويتنج وليكوفاكشن وبالتالي بيزود الفوليوم بتاع الاسبيوتم. بنستخدمه برضو في البرونكايتس والبرونكيال ازمه، يبقى يا اما البرومهكسين او اس ميثايل كاربوكسي سيستين، ده بيعمل ديبولاريزيشن الميوكوبوليساكرايد بتاع الجراوند سبستانس، ده بيعمل لي بريك لل اس اس او باي سلفايد بوند بتاعه الاسبيوتم، بيقلل السيرفيس تنشن. الاثنين بيعملوا ايه؟ ويتنج وليكوفاكشن وانجريز الفوليوم بتاع الاسبيوتم، ده بستخدمه في البرونكايتس وفي البرونكيال ازمه. طيب تالت واحد اسمه الاستايل سيستين والميثايل سيستين، بستخدمه انهاليشن في البرونكايتس واورال عشان نعالج الاستايل سيستين. له استخدام تاني ملوش مش له علاقه بالريسبيراتوري، ان بستخدمه في الليباتوتوكسيستي عشان بالذات المعموله بالباراسيتامول بيسبلاي الليفر باس اتش جروب، ده بيساعد الليفر ان هو يتخلص من الفري راديكلز والمشاكل اللي بيعملها له الباراسيتامول، وده برضو هتاخدوه في الليفر في جي اي تي. بعد كده حاجه اسمها الاميلورايت، ده بنستخدم بيقلل الفيسكوسيتي بتاعه الاسبيوتم في عيان السيستيك فايبروزيس بتاعه اللنج، ان هو بيعمل انهبيشن للصوديوم والووتر ري ابسوربشن انتو البلمونري ابيثيليال سيل عن طريق ان هو بيعمل لي بلوكينج للهايبر اكتيف صوديوم تشانل على السيرفيس بتاعتها. يبقى ده بيقلل الفيسكوستي بتاعه الاسبيوتم وخلصنا في السيستيك لانج فايبروزيس. ازاي؟ مش مشكله. يبقى الامينورايت ده بيقلل الفيسكوستي بتاعه الاسبيوتم في السيستيك فايبروزيس بتاعه اللنج، بيعمل لي ايه؟ انهبيشن للصوديوم والووتر ري ابسوربشن انتو البلمونري ابيثيليال سيلز عن طريق ان هو بيعمل بلوكينج للهايبر اكتيف صوديوم تشانل على السيرفيس بتاعتهم. احنا كده خلصنا التريتمنت بتاع الكف، سواء كان انتي تاسفز ومهمه الكودايين واخواته ومشاكله ايه واستخدامه فين وامتى وازاي وليه مهم. الاكسبكتورانت والميوكليتكس اقل اهميه شويه من الانتي تاسفز، لكن ليهم استخداماتهم وهتكتبهم في روشتاتك فلازم برضو تعرفوا. بشكركم جدا، احنا كده خلصنا المحاضره بتاعت النهارده، اتمنى تكونوا فهمتوها، وكنت اتمنى ابقى شايفاكم ونبقى شايفين، بس قدر الله ما شاء فعل.